تستمعون إلى قصة المندل من كتاب صخب الخسيف من تأليف أسامة المسلم، بصوت أحمد عبد النبي وزهراء السيد. تأتيكم من سطور مسموعة. عادت هالة لمنزلها مساء من السوق بعدما اشترت كمية من الشمع الأبيض الخام ومجموعة من القوارير الصغيرة حوت بداخلها أنواعا مختلفة من الزيوت العطرية، بالإضافة لقارورة متوسطة الحجم من الجليسرين. اقتنت معها أيضا علبة كبيرة من أقلام البستيل الملونة، كل ذلك لتمارس هوايتها المحببة لقلبها، وهي صناعة الشموع بأشكال وأحجام وألوان مختلفة. بدأت هالة في إعداد قوالب الشموع والقدر الذي ستستخدمه لإذابتها وخلط الشمع الخام، قبل إضافة كسرة من القلم الملون للخليط حسب حاجتها ليكتسب الشمع درجة اللون الذي تريده. كان ذلك نهاية الأسبوع، وبما أن اليوم التالي إجازة، سهرت هالة الليل بطوله حتى تجاوزت 1:01 فجرا وهي منهمكة في إعداد تلك القوالب ووضعها تباعا في البراد لتجمد وتتخذ الشكل الذي تريده. جلست على الأريكة وهي منهكة بعدما غسلت يديها، وأعدت لنفسها كوبا من الشاي الأبيض لتستريح بعد ذلك المجهود في تلك الليلة الشتوية الباردة والطويلة. وخلال استرخائها انتبهت لعلبة الألوان الشمعية التي استخدمتها لتلوين قوالب الشموع، ولاحظت أنها استخدمت جميع الألوان في العلبة عدا لونا واحدا، وهو الأسود. ابتسمت وقالت محدثة نفسها: لم أصنع شمعة سوداء من قبل. نهضت من مكانها حاملة كوب الشاي بيدها اليمنى، وباليسرى التقطت علبة الألوان. توجهت للمطبخ، حيث كان القدر الذي تذيب فيه الشمع الخام لا يزال على الموقد. وضعت الكوب على طرف المنضدة بجانب الفرن، وأخرجت القلم الأسود ورمت به في وسط القدر، وأشعلت النار من أسفله. أفرغت بعض قطع الشمع الأبيض من الكيس فوق القلم الأسود، وبدأت تقلب القطع حتى ذاب القلم والشمع وامتزجا، مكونين خليطا مائلا للون الرمادي. لم يرق لها لون الخليط، وأرادت أن يكون سواده أكثر حلكة. توجهت لغرفتها وبحثت بين أدوات التجميل الخاصة بها. أحضرت كل شيء حمل صبغة سوداء من كحل وغيره. أفرغتها في القدر، عاودت التقليب حتى ذابت واندمجت مع الشمع الرمادي، وأصبح لونه أسود حالكا. ابتسمت هالة عندما انتبهت أن شعرة صغيرة تطفو فوق الخليط، وأوعزت ذلك لمساحيق التجميل السوداء التي أفرغتها في القدر، وأنه لابد أن أحدها حمل شعرة من أهدابها. انتهى بها المطاف في خليط الشمع الأسود. مدت يدها لتأخذ كوب الشاي وهي لا تزال مبتسمة، وعيناها على الشعرة الطافية فوق سطح الخليط، فدفعتها بظهر يدها من فوق طرف المنضدة دون قصد ليسقط على الأرض ويتهشم لقطع صغيرة. نزلت على ركبتيها على عجالة. بدأت بالتقاط قطع الزجاج الصغيرة بحذر، لكن حذرها لم يمنع من أن يجرح طرف سبابتها العلوي عندما التقطت قطعة زجاجية حادة. وقفت هالة، وضعت إصبعها في فمها وامتصته في حركة لا شعورية، وقبل أن تطبب جرحها بضماد سمعت صوت فقاعات الغليان يأتي من القدر، فأدركت أنها تركت الخليط فوق الموقد أكثر من اللازم. هرعت وأطفأت النار،
ومدت يدها التي بها الإصبع المجروح وأخرجت الملعقة الخشبية التي قلبت بها الخليط، وإصبعها لا يزال ينزف، فسقطت نقطة دم في الوعاء دون أن تنتبه. بعد أن لفت هالة إصبعها بضماد طبي مخصص للجروح البسيطة، عادت للمطبخ وحملت القدر قبل أن يبرد محتواه. سكبت الخليط الأسود في قالب كروي صغير، وثبتت الفتيل الخاص بالشموع وسطه مستخدمة مشبك غسيل خشبيا، ثم وضعته مع بقية الشموع الأخرى في البراد. مع دخول الشمعة السوداء في الثلاجة، انتهى يوم هالة المرهق في ممارسة هوايتها، وتوجهت لغرفة نومها في الطابق العلوي من منزلها. ألقت بنفسها على فراشها وخلدت للنوم مباشرة. لم تمض ساعات قليلة حتى استيقظت مفزوعة قبل 3 فجرا بدقائق قليلة على صوت طرقات قوية آتية من مطبخها. جلست على طرف سريرها، انتعلت خفيها الناعمين ووقفت وهي تلف حزام روب نومها حول خصرها قبل أن تسير ببطء وحذر شديد خروجا من غرفتها نحو السلالم المؤدية للطابق السفلي في جو شبه معتم. في بادئ الأمر لم تتيقن هالة أن الصوت آت من المطبخ، لكنها تيقنت من ذلك عندما تكررت الطرقات القوية وهي في منتصف السلالم نزولا. بعد تسمر لم يدم طويلا، عاودت السير نزولا وظهرها ملتصق بالجدار. عند وصولها للطابق السفلي، مدت يدها لقابس النور القريب منها. أدارت، لكن الإضاءة لم تعمل. كررت المحاولة أكثر من مرة دون جدوى، لذلك اضطرت للتوجه للثلاجة في المطبخ متجاهلة الصوت الذي اعتقدت أنها سمعت، وقامت بإشعال شمعة حمراء لتفحص المطبخ والبحث عن مصدر الصوت، لكنها لم تر شيئا يثير الريبة. بعد تحققها من خلو المكان من أي شيء خارج عن المألوف، بدأت تشعل شموعا أخرى كي توزعها في غرف الطابق السفلي، ريثما تعود الكهرباء المقطوعة. من ضمن تلك الشموع التي أشعلتها هالة تلك الشمعة السوداء. وخلال توزيع الشموع بشكل عشوائي في الغرف، قامت بوضعها في غرفة المعيشة على الطاولة أمام الأريكة، وفوق التلفاز وضعت شمعة زرقاء. جلست هالة على الأريكة في انتظار عودة الكهرباء للمنزل، ونظرها موجه للشمعة السوداء تارة وللزرقاء تارة أخرى، حتى استقر الحال بها بأن تسرح في لهب الشمعة السوداء الذي اختلف قليلا عن بقية الشموع في حركته وتوهجه. الهدوء كان صارخا في المكان، لدرجة أن هالة تمكنت من سماع صوت احتراق وذوبان الشمعة وصرقعات فتيلها البسيطة جدا من وقت لآخر. لم ينكسر الهدوء إلا عندما سمعت صرير أحد أبواب المنزل وهو يتحرك لأقل من جزء من الثانية. كان كفيلا بأن يبدأ قلبها بالخفقان بقوة شديدة غطت على صوت أي شيء آخر. تجمد الدم في عروقها، وتسمرت هالة في مكانها، وضاقت أنفاسها، وأخذت تتنفس بسرعة. كان شهيقها وزفيرها في ذلك الهدوء كصوت ريح قوية عصفت بالمكان. حاولت طمأنة نفسها بأن الوهم بدأ يتمكن منها، وقررت إمضاء الوقت بالعبث في هاتفها النقال حتى تعود الكهرباء للمنزل. وضعت هالة يدها على جيبها، تذكرت أن هاتفها لا يزال بجانب سريرها. حملت الشمعة السوداء بيد
وحمت لهبها باليد الأخرى واستدارت نحو باب غرفة المعيشة المفتوح. وفي تلك اللحظة لمحت ما بدا لها كرجل يخطف بسرعة من أمامها. كان ذلك المشهد السريع كفيلا بأن يدفعها للخروج من المنزل جريا، لكنها تمكنت بطريقة ما من إقناع نفسها بأنها تتوهم، وأن كل ما تراه هو بسبب توترها الشديد من الظلمة. استأنفت السير نحو السلالم، ومن ثم الصعود للأعلى نحو غرفتها. عند وصولها لغرفة النوم وجدت أن الباب مغلق، فقالت محدثة نفسها باستغراب شديد: لا أذكر أني أغلقت الباب. مدت يدها لتدير المقبض، وما أن لمسته حتى أحست بأنه ساخن، مما أثار استغرابها، لكنه لم يمنعها من فتح باب الغرفة والتقدم أكثر. دخلت الغرفة وتوجهت مباشرة للمنضدة بجانب سريرها، حيث تركت هاتفها مستعينة بالضوء الصادر من الشمعة السوداء التي حملتها. وبعدما تناولت الهاتف وهمت بالخروج، رأت منظرا أثار رعبها. رأت أن لحافها بارز، وكأن هناك من ينام في فراشها. أخذت يدها الحاملة للشمعة بالارتجاف، لكنها لم تصرخ أو تحدث أي صوت، وبدأت بالتراجع للوراء ببطء نحو باب الخروج، وعيناها منصبة على من ينام على فراشها مغطى بلحافها. عندما استقرت خارج الغرفة وبدأت معالم سريرها تختفي لابتعاد ضوء الشمعة عنه، وقبل أن تستدير نحو السلالم للهرب، رأت بشكل مشوش وغير واضح ما كان مستلقيا على فراشها ينهض وينزل من سريرها ويقف بجانبها. كان ذلك كافيا كي تصرخ وتلقي بالشمعة والهاتف على الأرض وتجري نزولا للطابق السفلي وهي تصرخ بجنون، مما أدى لأن تزل قدمها وتسقط وتتدحرج أسفل الدرج. لم تفقد هلا وعيها، لكن رأسها كان يؤلمها بشدة، وأحست بغثيان شديد ورغبة في التقيؤ. وخلال محاولتها الفاشلة في النهوض من المكان شبه المعتم في قاع السلم، سمعت باب غرفتها يغلق بقوة، تبعه صوت خطوات تدب وتنزل بسرعة لشخص يقترب منها نزولا على السلالم. وجدت الفتاة المصابة نفسها في موقف نهايته حتمية، وهي أن ذلك الغريب في منزلها سوف يتمكن منها خلال ثوان، فبدأت بالزحف رغم الآلام الشديدة في ساقها وظهرها نحو باب المنزل الرئيس، وهي تئن وتصرخ ولم تنظر خلفها. قبل أن تصل اشتعلت الأضواء في المكان، فالتفتت خلفها بسرعة بوجه متعرق ومتوتر لترى زوجها الذي كان مسافرا خارج المدينة، ويده على مقبس الإنارة الذي أداره للتو، وهو ينظر إليها بتعجب قائلا: ما بك؟ لما تصرخين هكذا؟ متى عدت؟ أليس من المفترض أنك ستعود غدا؟ هل أخفتك؟ بل أرعبتني. لما تسللت هكذا؟ أنا لم أتسلل، ظننت أنك نائمة ولم أشأ إيقاظك. وعندما آويت للفراش ولم تجدني، ألم يثر ذلك شكوكك؟ اعتقدت أنك في دورة المياه. ما الأمر؟ لما كل هذا الغضب؟ تجاهلت هلا زوجها، وأخذت تعرج بسبب كاحلها الملتوي من أثر السقوط، وبدأت تصعد للطابق العلوي. راقبها الزوج وهي تصعد وقال: إلى أين؟ لأنام، يكفي ما حدث لي اليوم بسببك. التقطت هلا هاتفها النقال الذي وقع منها، ودخلت غرفة النوم وخلدت لفراشها مباشرة. غطت نفسها باللحاف، وخلال دقائق أحست بدخول زوجها الغرفة وقيامه بالاستلقاء بجانبها بصوت. بعد هدوء لم يدم طويلا،
شعرت أنها بالغت في ردة فعلها وأنها قست على زوجها، فقالت: أنا آسفة، لم أقصد ما قلته. أعرف بأنك غاضب، سوف أرضيك في الصباح، لننام الآن. ومن ثم سمعت صوت رسالة جديدة على هاتفها الذي وضعته بجانب وسادتها عندما آوت للفراش. همت لتفتح الرسالة وتسمع مضمونها: صباح الخير يا عزيزتي، أنا لن أتمكن من الحضور غدا، رحلتي قد تم تأجيلها، لا تقلقي، سأكون في المنزل بعد الغد صباحا. كانت الرسالة من زوجها.